لو الشعر عندك مش بيطول، مش ناعم، مش طري، مش بينبت، وعندك تساقط كتير جدا، النهارده ان شاء الله هقول لك على وصفتين ومنتجين وكمان دواء تجيبيه من الصيدليه يخلي شعرك ده يطول ويتقل وكمان يبقى كثافته عاليه جدا جدا جدا. الفيديو ده مليان معلومات من اول دقيقه لاخر دقيقه، وان شاء الله انا قلت بدل ما اعمل فيديو يبقى فيه وصفه واحده، لا هيبقى فيه وصفتين وكمان 2 دواء تجيبهم من الصيدليه طبعا، وهات اللي يعجبك منهم، وكمان منتجين كويسين قوي لانبات الشعر. فالفيديو ده ان شاء الله من اوله لاخره كله معلومات. المطلوب منك بس انك تتابع الفيديو لحد الاخر وتشترك في القناه وتدوس لايك واكتب كمان كومنت لو في سؤال عايز تساله، وانا كمان هرد عليك بنفسي في خلال ثواني معدوده. يلا بينا نبتدي الوصفه بتاعتنا. اول وصفه نبتديها ان شاء الله. اول حاجه هنجيبها هو زيت جوز الهند، ويفضل يكون ماركه باراشوت الاصلي. باراشوت الاصلي زيت جوز الهند بيبقى انتاجه كويس جدا والكواليتي بتاعته كويس. هنفضيه، بعد كده هنفضي عليه ورق الكاري. ورق الكاري يا جماعه بيطول الشعر جدا جدا. وهنحط عليه كمان بصل متقطع زي ما انتم شايفين في الفيديو، وكمان الجنزبيل، قطع الجنزبيل. اوكي، ودي طبعا حبه البركه، الحبه السحريه. الحبه السحريه ممتازه جدا. وكمان هنزود جل الصبار في الخلطه بتاعتنا. تابعوا الخلطه لان في اسرار لسه هقولها كمان. وكمان هنحط عليها حبوب الحلبه. حبوب الحلبه مليانه كميه فيتامينات مرعبه. بعد كده هنبتدي نصفي الزيت بتاعنا، وهنعمل الزيت ده هنعمله كام مره؟ 3 مرات في الاسبوع، ويفضل قبل الشاور بساعتين حمام زيت على الفروه بس. ده كده انبات. هنخش في الوصفه اللي بعدها، ودي برضو وصفه جامده جدا جدا. نخش في تاني وصفه وبعديها اقول لكم على دواء يتاخد مع تاني وصفه. يلا بينا. هنجيب اول حاجه الصدر، والصدر قوته جامده جدا جدا للكثافه. وهنحط نواه التمر، نواه التمر بس مطحونه، مع زيت الزيتون، مع زيت الزيتون. بس الخلطه بسيطه. هنخلط كل ده ببعضه، هنخلطه كده كله ببعضه. تمام اوكي. وبعد ما نخلط الخلطه دي كده كلها مع بعض هنحطها على الفراغات بتاعه الشعر. هتبتدي تنبت معايا الشعر بشكل قوي جدا، وكمان الشعر هيبتدي ان هو يتقل من الجذور، يبقى كثافته عاليه والانبات بتاعه سريع جدا جدا جدا. والخلطه دي يفضل تضاف مع حمام كريم فشكول بالثوم. الخلطه دي هتجيبي كوبايه حمام كريم فشكول بالثوم، كوب كده مع الكوب اللي انت عاملاه، وتخلطي كل الخليط على بعضه، وهتحطيه ماسك على شعرك من ساعه لساعتين. بعد كده تخشي تغسل شعرك تحت الدش. تغسل شعرك تحت الدش هتلاقي شعرك اقسم بالله في خلال 2-3 ناعم طري، بقى ينبت، بقى يطول، والنتيجه بتاعته ممتازه جدا جدا وكواليتي فوق الممتاز. وطبعا لسه ما خلصناش، هنتكلم عن العملاق بريفكتيل. بريفكتيل من افضل البرشام اللي بيخلي شعرك ينبت بسرعه ويطول بسرعه وكثافته تلعب. بريفكتيل بيخلي الشعر تقيل كثيف جدا، نتيجته فوق الممتازه. فاحنا هنمشي على برشام بريفكتيل لمده مرتين في الاسبوع، يعني مثلا مرتين في الاسبوع لمده شهر ونص. هتلاحظي لا نتيجته حلوه قوي في الانبات. وكمان هنبتدي نحط البخاخ ده تويست اند جو. تويست اند جو هتلاقيه في الصيدليه، هو بخاخ قوي جدا لانبات الفراغات بتاعه الشعر، خصوصا لو عندي فراغات جامده جدا والشعر عندي بدا يتساقط بسرعه. وده بيتعمل 3 مرات في الاسبوع، اول ما تصحى من النوم، اول ما تصحى من النوم، او بعد ما تخلصي شاور، بعد ما تخلصي شاور، ويتحط على الفروه فقط. طب لو انا ما لقيتش تويست اند جو، هل في حاجه تاني بديل اقدر اجيبها؟ هقول لك على حاجه بديله وكويسه جدا تجيبها بدل تويست اند جو. وطبعا هيكون زيت مايلي، زيت الروزماري. عايز اقول لكم زيت الروزماري مايلي خطير جدا جدا في الانبات والاطاله. وعايز اقول لك اقوى بديل لو انت عايزه زيت انبات سريع هيبقى زيت مايلي على طول، بس هات الاصلي، ويفضل تجيبيه من صيدليه كبيره، نتيجته بجد حلوه جدا. كده نكون وصلنا لنهايه الفيديو بتاعنا. لو عجبك الفيديو لايك واشترك في القناه بتاعتنا او تابعني، ولو عندك اي سؤال اكتب لي في كومنت على طول هرد عليك. كده نكون خلصنا. شكرا جدا لمتابعتكم ليا، واسالني على طول ما تتكسفش. وهنزل لكم برده فيديو جديد بكره عن النضاره والتفتيح الاماكن الحساسه باعلى مستويات وباعلى جوده، وبرده اقول على وصفه ومنتج وحاجات كويسه جدا تعملها لو انت قاعده لوحدك في البيت، وحاجات سهله وبسيطه ما تبقاش صعبه عليكي. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. معكم مو بركات، بحبكم جدا. سلام عليكم.